الخير عليكم البنات. نتمنى انه نلقاكم بخير، نلقاكم في هذا الفيديو بخير. اليوم نشوفوا ان بوين جديد اللي هو لي بريد اون ريليف، لي بريد اون ريليف افون اي لي بريد اون ريليف اريير. داكور، قبل ما نبدا حبيت نوريكم هاد الورده اللي خدمتها اكسكلوزيفمون بلي بريد، لي بريد اون ريليف افون و لي بريد اون ريليف اريير. اذا كان عجبتكم هاد الورده نقدر ندير لكم توتوريال كيفاش نخدموها. نقدروا نخدموا بها بزاف افكار، دي ساك، دي كوسان، دي بواط دو ديكوراسيون. فريمون نقدروا نلقاو مع بعض افكار بزاف شابين. خلوا لي كومونتير اذا كان عجبتكم الورده، وانا رايحه نحط لكم ان توتوريال سبيسيال ليها. اون اتوندون رايحين بلا ما نطول عليكم نبداو التوتوريال تاعنا كيفاش تخدمي لا بريد اون افون اي لا بريد اون اريير، دائما مع سلسله المبتدئين والمبتدئات في الكروشي. قبل ما نبداو حبيت نوري لكم برك لا ديفيرونس بين لا بريد نورمال، هاد لو رون خدمناه بلي بريد نورمال، وهاد لو رون انا بديتو ديجا بلي بريد اون ريليف. شوفوا لا ديفيرونس. باش تشوفوا لا ديفيرونس اونكور ميو راني جبت لكم دو بياس اللي خدمتهم ديجا. هذا كما راكم تشوفوه سي دي بريد اون ريليف. لو ريليف بالعربيه هي التضاريس. كي تخدمي لا فاس تاعك لوفراج تاعك بلي بريد اون ريليف يمدلو هكا شويه لا فورم، ماشي كيما هذا. شوفوا لا ديفيرونس، سي لي بريد في زوج، بصح هادي سامبل هادي اون ريليف. بون هذا كنت نوجد في بيه دي شابو ديتي، دي شابو دو بلاج، تالمون لا سيزون تاع السنه ما كانش، دونك بيتيتر لا سيزون بروشين نخدموا دي توتوريال كيفاش نديروا دي شابو ديتي بالاخر بالكروشي. دونك دوكا اون باس ديريكتومون التوتوريال تاعنا كيفاش نخدموا اون بريد اون ريليف اون افون. هي سهله. لا ديفيرونس بينها بين لا بريد اون ريليف افون و لا بريد نورمال، سي كو لا بريد نورمال نجيو نخدموها هنا مع لي دو فيل، لي دو بران بلوتو تاع لا ماي تاعنا، تاع لا بريد تاعنا. لا بريد اون ريليف افون نجيو نجبدو الخيط تاعنا منا، ماشي منا بصح منا دو ديريير لا بريد تاعنا. نجيو نجبدو الخيط ومن بعد نكملو الخدمه تاعنا، نلمو لي بوكل زوج زوج. فوالا نعاود لكم غير بشويه هكذا هكذا. فوالا نعاود لكم غير بالعقل. فوالا تري بيان. دربوا شويه روحتكم على هاد لو بوين ونولي نوري لكم كيفاش نخدموا لي بريد اون ريليف اون اريير. درك نعديو اون باس نخدموا لي بريد اون ريليف اون اريير. اون افون نجوزو منا ديريكتومون، بصح اون اريير ونجيو منا. ركزوا معايا مليحه باسكو اون اريير بالك يدوخكم شويه. نجيو منا وندفعوا لا بريد تاعنا اون اريير بيان سور، على بالي يقولوا لها لا بريد اون اريير، ونجبدوا الخيط منا هكذا. كيف كيف نلمو لي بوكل تاعنا زوج زوج. نعاودوها فوالا نعاودوها
ركزوا معايا مليح. من بعد هي قضيه تاع ولف برك وتدريب، لازم تدربي روحك. فوالا هي العمليه المعاكسه. حنا دوكا كي خدمنا لا بريد اون اريير، كي نقلبوا لوفراج تاعنا هادو اون افون يوليو اون اريير، وهادي اون اريير تولي اون افون. شوفي اذا كان نحبوا هادو اون افون هادو اون اريير بصح جايين كيف كيف، سيتادير هي العمليه المعاكسه. نسحقوهم هادو لي بوين كي نخدموا ان اوفراج هكذا كاري، وين لازم شاك رون لازم نقلبوا لو رون تاعنا. نسحقوهم تاني ستادير الغون اللي نخدموا الغون اللي نخدموا به لو بوين افون، لو بوين ريليف افون. دونك كي نقلبوا لوفراج نخدموا اون اريير باش يجي بومبي في لا ميم ديريكسيون، يجي بومبي للبرا. ولا نقدروا نديروا اون كومبينيزون بين الغوليف افون والغوليف اريير كي نحبوا نخرجوا هكا دي زوفراج اون 3 دي هكذا باش تشوفوها مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا. نخليكم تدربوا مع هاد لو بوين الجديد اللي تعلمناه اليوم. اذا كان عندكم دي كيستيون ولا ملاحظات ولا حبيتوا تستفسروا ولا دائما تعليقات راهي في الخدمه تاعكم. اذا كان حبيتوا تشاركونا مع التجارب تاعكم كاينه لاباج فيسبوك راهي في لا ديسكريبسيون. انا نقول لكم تهلاو في روحتكم، تهلاو في الناس اللي تحبوهم واللي تحبكم. بقاو على خير.